عن جد thank you على القعدة، لانه هيك غيرتي لي mood ي 180 درجه. ما معقول شو بحب قد انت عفوية. يا ريت مش دايما هيك عفوية. لا لحظة لحظة، بعدنا عم نحكي عنك بالمنيح. هات لهون، هو المشكلة. كرهة واحدة، كرهة واحدة. هات لهون. Please please. هات لهون. في ايديك شو مسقعين؟ وانت كمان. حلوة القعدة هون. عم.